السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل برمجة اللعبة البسيطة اللي راح نبرمجها من خلال لغة البرمجة بايثون. بهذا ال episode راح نتكلم على ال subclassing من خلال خلق مجموعة subclass، مجموعة subclass من ال class الرئيسي مالتنا اللي هو generic fighter، اللي سميناه generic fighter. okay، ندخل على ال folder مالتنا اللي سميناه game. okay، نروح على ال fighter. okay، هذا هو ال generic fighter اللي سويناه بال episode الاول. راح نسوي class، subclass ثاني، راح نسميه لي. هنا subclass، يعني هذا ال subclass اللي راح يكون subclassing منين؟ من ال fighter. فكل اللي تسويه تحط هنا، تجيب اسم ال class اللي تريد تاخذ تسوي من عنده subclass. okay، اذا سوينا pass، معنى ال pass شنو؟ معنى ال pass بلغة البرمجة بايثون انه ال class لي راح ياخذ كل ال attributes وال methods من ال parent class مالته اللي هو ال fighter. زين، احنا ما راح نسوي هاي العملية، راح نسوي overriding لبعض ال attribute الموجودة بال generic class. okay، من ضمنها مثلا راح نسوي max hit point، راح نسويها 3، وال max experience راح نسويها 2. okay، وال sound راح نسوي، نغير ال sound مالته، نسوي نسوي نسميه squeak. okay، نسوي class ثاني، هذا ال class راح نسميه جين، مقاتلة. نفس العملية راح نسويها، fighter راح تكون subclassing لل fighter. هنا راح نعطيها max، او راح نعطيها عفوا، hit، ال minimum hit مالتها راح يكون 3، وال max hit راح تكون، hit points راح تكون 6. زين، وال ال min experience مالتها راح تكون 2، وال max experience راح تكون مالتها 6، وال sound راح يكون tweet، tweet. زين، فصار عندنا كلاسين، ال class الاول اسمه لي وهو subclass من ال fighter، وال class الثاني اسمه جين اللي هو subclass من ال fighter. نسوي subclass اخير او مقاتل اخير، راح نسميه جوي او fighter. okay، min hit points راح تكون 5. زين، وال max hit points راح تكون 10، وال min experience راح تكون 6، وال max experience مالته راح تكون 10. بالنسبة لل sound مالته راح نسميه مثلا، اشتغلنا في الصوت، growl growl. okay، فصار عندنا مثل ما تلاحظ، صار عندنا subclass لل fighter اللي هو generic class، اللي هنا لي and جين and جوي. هسه نروح على ال executable folder مالتنا اللي سميناه game. راح نسوي سارة مثلا، هذه لاعبة اسمها سارة، راح تختار، بس بالبداية لازم نسوي import from fighter import Jane. okay، from fighter، هاي ليش فوق غلط؟ fighters import، كان يكون import لي، spelling، misspelling، from. okay، from fighter import الأخير مالتنا اللي هو أعتقد joy، yeah، joy. Space Sarah راح تكون equivalent to Jane. Okay، هاي جون راح يكون equivalent to Lee. Okay، print Sarah hits points. زين، عندنا Sarah talk، بعدين print عندنا جون. Okay، جون experience، وعندنا print جون يكون color. Okay، save and run. مثل ما تلاحظ، بالنسبة إلى سارة ال hit point مالته 3 والصوت مالته tweet. بالنسبة لجون experience مالته 1 واللون مالته color. شغلة مرة اللخ راح تشوف تتغير، لما تلاحظ شلون تتغير، لان احنا مسوينها random. Okay، مثل ما تلاحظ الان صار عندنا ثلاث مقاتلين بالاضافه الى ال generic fighter. اتمنى ان يكون الفيديو عجبك، وان شاء الله بالفيديو القادم راح نتكلم على special method اخرى اللي من ضمن ال special method. زين، اذا عجبك الفيديو اعمل like، اشترك بال channel حتى يوصلك اخر فيديوهات ممكن احنا نصعدها بال channel، وحتى ال channel انت توصل لاكبر عدد ممكن من الناس، وبالنتيجه راح العالم تستفاد منها. شكرا جزيلا للمشاهده والى اللقاء.